السلام عليكم. هذا الفوتوشوب اللي عندي français باش نوريلكم كيفاش خدمت انا في الفيديوهات اللي فاتت ال vecteur. طريقة خدمت فيها وقتها ب l'action هذا. نجو هنا مثلا nouveau dossier 500 500 GB sans titre، نسموه titre 999 par exemple. OK، به عطونا دي l'action دي فصلوها. ناخدو nouveau plaque باش نخدمو l'action، باش نخدمو fond هو مثلا nouveau ensemble 0 0 11 مثلا. من بعد نجيو نعملو nouveau action، نسموها مثلا نديرو ensemble تخدم عليها. هنا les touches مثلا تحب تختار les touches اللي عندك باش تخدم عليها l'action. هنا couleur sans couleur باش نعملها باهي enregistrer باش يبدا تو يخدم l'action تاعو. الاكسيون مثلا عندي couleur اصفر، couleur ازرق. نخدم ال fond هو مثلا باش نخدم مثلا نحب يعطيني الخدمة نتاعي ويزيدني claque الفوق. نجي نخدم مثلا بال pen tool، من بعد fond de trace نخدم على ال premier plan يعطيني أصفر، arrière-plan أزرق. OK، عطاني أصفر. من بعد supprimer cette trace، نحبو يعطيني claque، من بعد claque جديد. Ça va، توا نحبسو l'action تاعنا، نجيو نجربو مثلا نخدمو على claque هذا. نجي نخدم مثلا هذي وهذي وهذي بعضها، sélection sélectionner مثلا، نجو l'action تاعنا يعطيني couleur وزادني claque الفوق. OK، هذا ال claque كيما قلنا نسموه 001 هو. OK، توا نحب نخدم claque اللوطة نفس الطريقة، أما يعطيني claque اللوطة هذه الطريقة. OK، نجيو نعملو nouveau claque كالعادة، nouveau dossier نسموه مثلا 0111 با. OK، و nouveau 0 با sans couleur sans touche enregistrer. به تبدا يسجل اللي هو دو. به شو نخدمو هكا هكا هكا. به ولا نخدمو في الأولى كاو معناها نسيبريمي trace، إذا نخدمو trace واحد منبقاوش نخدمو بثلاثة. نحبس نعاودو فوق. nouveau action enregistrer يبدا يسجل تو. عندنا ال claque هذا. بعد. Fond de trace premier plan باش نخدمو بالاصفر، كان باش نعمل arrière-plan تعطيني ازرق. OK، باش نخدم بال premier plan، OK، باش يعطيني اصفر. من بعد هكا supprimer cette trace، نسجلها، ونحبو يعطيني claque اللوطة، نجي ننزل على Alt، لا، contrôle، contrôle يعطيني claque اللوطة. OK، نقيد هذا هو، هذا بقى شوف الخلي، نجي نجربو حنا. باش يعطيني هذا، نجي ل claque، نسجل، عطاني claque اللوطة. هذيك هي خدمتها ساهلة. إن شاء الله المرة الجاية نشوفو حكاية أخرى، وكل مرة تبعونا إن شاء الله ديما ثم حاجات جديدة. مع السلامة.